بعد مقتل السلطان عماد الدين زنكي عمت الاضطرابات والفوضى الدولة الزنكية التي انقسمت بين ولديه سيف الدين غازي حاكم الموصل والجزيرة ونور الدين محمود حاكم حلب وما يجاورها من مدن الشام. إلا أن الأخوين اتحدا وتعاونا فيما بينهما نابذين كل الخلافات والمشاكل لمواجهة عدوهما المشترك المتمثل في الحملات الصليبية، واستقرت الأوضاع أخيرا في الدولة الزنكية بقيادة الأخوين، حتى توفي سيف الدين غازي عام 544 للهجرة ليتسلم نور الدين محمود البلاد، ويبدأ عهد جديد للدولة الزنكية وللأمة الإسلامية جمعاء. فما الذي ستسفر عنه الأمور يا ترى؟ في فيلمنا الوثائقي هذا ستنتهي رحلتنا مع الدولة الزنكية حيث آخر سلاطينها نور الدين محمود. ابقوا معنا للنهاية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. ولد نور الدين محمود زنكي عام 511 للهجرة، وقد نشأ في كنف والده الذي كان يقدمه على إخوانه، وقد لزم الابن أباه منذ صبا حتى شهد مقتل عماد الدين زنكي عام 541 للهجرة، فأخذ خاتمه ثم سار إلى حلب فملكها هي وتوابعها قبل أن يدخل في مواجهة مع الصليبيين الذين حاولوا استعادة إمارة الرها. وبعد أن استتبت الأوضاع في الدولة الزنكية التقى نور الدين بأخيه سيف الدين حيث وضع نفسه تحت تصرفه، لكن سيف الدين أمر أخاه بالعودة إلى بلاده، وهكذا صفت الأمور بين الأخوين اللذين اشتركا في قتال الصليبيين وإدارة الدولة الزنكية، حتى حل قضاء الله في سيف الدين غازي بعد 3 سنوات من حكمه ليدخل نور الدين في نزاع مع أخيه قطب الدين مودود الذي خلف أخاه سيف الدين على الموصل خلافا للتقليد السائد الذي يقتضي بأن يتسلم نور الدين البلاد بعد وفاة سيف الدين باعتباره أكبر سنا من قطب الدين. وهكذا اندلع الخلاف بين الأخوين، إلا أن قطب الدين قرر وضع حد للخلاف مع أخيه ليتسلم نور الدين عرش الدولة الزنكية. كان نور الدين من خيرة سلاطين المسلمين، فقد اتصف بالعدل حتى قال عنه المؤرخون أنه أعدل وأعظم الحكام المسلمين بعد الخلفاء الراشدين وعمر بن عبد العزيز. ولا عجب في ذلك، فقد اقتصر ليله ونهاره على عدل ينشره، وجهاد يتجهز له، ومظلمة يزيلها، وعبادة يقوم بها، وإحسان يوليه، وإنعام يسديه. فنور الدين رحمه الله لم يأبه بأبهة الحكم والسلطان، ولم يتقاضى راتبا من بيت مال المسلمين، وإنما كان يأكل ويلبس هو وأهله من ماله الخاص، ولم يكن له بيت يسكنه، وإنما كان مقامه في غرفة في قلعة قد اشتراها من ماله يحل فيها عندما يعود من ساحة الجهاد كما ذكر ابن الأثير. وإلى جانب كل ذلك فقد كان نور الدين رجلا ورعا يشعر بعظم المسؤولية الثقيلة الملقاة على عاتقه، وكان متواضعا مهيبا وقورا يكرم العلماء، وكان فقيها على المذهب الحنفي، فكان يجلس في كل أسبوع 4 أيام يحضر الفقهاء عنده ويأمر بإزالة الحجاب حتى يصل إليه من يشاء، ويسأل الفقهاء عما يشكل عليه، كما ذكر عنه في كتاب عظماء الإسلام عبر 14 قرنا من الزمان للكاتب محمد سعيد مرسي. لذا لم يكن غريبا أن يتمتع بكل ذلك الحب من قبل رعاياه، أو أن ينال كل هذا الثناء من جانب المؤرخين. عمل نور الدين زنكي على النهوض بدولته في المجالات المختلفة، فمن الناحية العسكرية اهتم نور الدين ببناء الجيش وتزويده بالأسلحة والعتاد لمواجهة الصليبيين، ومن الناحية المعمارية فقد حفلت الدولة الزنكية بالكثير من المؤسسات المعمارية والاجتماعية، فقد اهتم نور الدين ببناء المساجد والمدارس ودور الحديث والمستشفيات ودور الأيتام، وأنشأ الحدائق والجسور والقنوات والأسواق والقناطر والحمامات والمخافر، إلى جانب اهتمامه بالأنشطة الرياضية وأعمال الفروسية لكسب المهارات القتالية وتنمية الجسد، بالإضافة إلى اعتماده على سياسة زراعية جلبت لدولته الرخاء والاستقرار. كما ازدهرت في عهده الصناعات المختلفة، وما صاحب ذلك من ازدهار حركة التجارة الداخلية والخارجية، كما جاء عنه في كتاب الدولة الزنكية للمؤرخ الصلابي. وهكذا عاشت الدولة الزنكية أزهى عصورها، ونعمت بالأمن والاستقرار في عهد السلطان نور الدين زنكي. هذا الشبل من ذلك الأسد، هذا ما يمكن أن نصف به نور الدين زنكي الذي ورث عن والده دهاءه وسعة حيلته.
بالإضافة إلى شجاعته في القتال، فقد واجه الصليبيين مبكرا، فقام ببعض الهجمات على إمارة أنطاكيا الصليبية، واستولى على عدة قلاع في شمال الشام، مما مكنه من صد الصليبيين عن إمارة الرها بعد أن حاولوا استعادتها. فقرر الصليبيون بدء حملة جديدة هدفها دمشق، فاستغاث أميرها معين الدين آنر بالأخوين سيف الدين غازي ونور الدين اللذين لبيا النداء على الفور، الأمر الذي كان له أكبر الأثر في فشل تلك الحملة، فقد انسحب الصليبيون في النهاية وزال الخطر عن دمشق. في كتاب نور الدين القائد يذكر مؤلفه المؤرخ بسام العسلي أن نور الدين قد استغل هذه النكبة التي حلت بالصليبيين وضياع هيبتهم إثر حملتهم الأخيرة للهجوم على أنطاكيا، فهاجم في سنة 544 للهجرة الإقليم المحيط بقلعة حارم الواقع على الضفة الشرقية لنهر العاصي، ثم حاصر قلعة إنب، فنهض ريموند دي بواتيه صاحب أنطاكيا لنجدتها. والتقى الفريقان في معركة حامية الوطيس، حيث كان النصر حليف المسلمين الذين نجحوا في إبادة جيش الصليبيين عن آخره، وكان من جملة القتلى صاحب أنطاكيا وغيره من قادة الفرنج. ليضاف ذلك النصر العظيم إلى سلسلة الانتصارات الرائعة التي حفل بها تاريخ نور الدين. في عام 549 للهجرة استطاع نور الدين أن يضم دمشق إلى دولته دون قتال إثر حيلة ذكية تمثلت في توجيه حملة دعائية إلى أهالي دمشق تم فيها إبراز الأحوال المتردية التي تسوء مدينتهم بسبب فساد حكامها وسوء إدارتهم وتعاونهم مع الصليبيين، وقد لجأ في سبيل ذلك إلى الاتصال بأعيان المدينة من تجار وعلماء وقضاة وقادة الجند لإحداث التأثير المطلوب في نفوس السكان. ثم كانت الخطوة الأخيرة وهي التقرب من أمير دمشق نفسه والإيقاع بينه وبين قادته، حتى غدا هذا الأخير منبوذا عن الرعية ومعزولا عن الأعيان ومجردا من القادة. وعندما حانت لحظة الصفر أسفرت تلك الخطة عن نجاح باهر، فقد ثار أهل المدينة المؤيدين لنور الدين وفتحوا أبوابها أمام قواته لينجح نور الدين في ضم دمشق إلى دولته، وهكذا غدت بلاد الشام والجزيرة تحت سيطرته، ليتجه بعدها نور الدين ببصره إلى دولة أخرى، دولة تتمتع بموقع استراتيجي هام وستلعب دورا كبيرا في مواجهة الصليبيين، إنها الدولة المصرية القابعة تحت الهيمنة الفاطمية منذ عقود طويلة. كان نور الدين قد عمل على نشر المذهب السني في أرجاء دولته كمواجهة للمذهب الشيعي، فقام بإنشاء المدارس السنية ودور تدريس الحديث لإحياء المذهب السني والتصدي للمد الشيعي، إلى جانب دعم التصوف السني من خلال إنشاء خوانق الصوفية. في ذلك الوقت كانت مصر تخضع للنفوذ الفاطمي منذ عام 362، وكانت مصر في العهد الفاطمي في بحبوحة من العيش، ولكن الأمر انقلب في أواخر حكم الفاطميين لها، حيث انتشر الفساد وعمت الفوضى العالم الإسلامي بسبب مساعدة الفاطميين للصليبيين على احتلال بلاد الشام. وسرعان ما انقلبت الأمور عليهم، فطمع الصليبيون بغزو مصر وهاجموها عدة مرات، ومع تلقي نور الدين العهد من الخليفة العباسي بإطلاق يده في بلاد الشام ومصر، جرد نور الدين الحملات العسكرية لإنقاذ مصر من الوقوع في قبضة الصليبيين من جهة، وللقضاء على الدولة الفاطمية من جهة أخرى، وقد اعتمد في ذلك على الأسرة الأيوبية التي بلغت شأنا كبيرا في عهده، كما كانت في عهد أبيه عماد الدين زنكي. فقد نشأ صلاح الدين الأيوبي في كنف الدولة الزنكية، حيث أدرك السلطان نور الدين قدرات صلاح الدين الدينية الإدارية والحربية، فقربه إليه وولاه منصب رئاسة الشرطة. وكما ذكرنا من قبل، فقد اشترك الأيوبيون مع الجيش الزنكي في مواجهة الصليبيين وأبلوا بلاء حسنا في ميادين القتال، الأمر الذي شجع نور الدين زنكي على إرسال حملات عسكرية إلى مصر بقيادة أسد الدين شيراكوه وبصحبته ابن أخيه الناصر صلاح الدين الأيوبي، ليتمكن في النهاية من صد الخطر الصليبي عن مصر، ومن ثم دخول القاهرة، ليتولى شيراكوه الوزارة لمدة شهرين فقط، حيث توفي في 22 من جمادى الآخر عام 564 للهجرة. وخلفه في الوزارة صلاح الدين الأيوبي، فعمل على تثبيت أقدامه والقضاء في الحكم على الفتن والمؤامرات التي حيكت ضده، كما عمل على استمالة قلوب الناس إليه،
فاكتسب حب الناس وسيطر على الجند سيطرة تامة. كذلك قوي مركزه في مصر مع المساعدات العسكرية التي أمده بها السلطان نور الدين، وهكذا تراجع نفوذ الخليفة الفاطمي العاضد لدين الله بشكل كبير. لكن وقبل أن يبدأ صلاح الدين في تحقيق الهدف الذي جاء من أجله والمتمثل في إعادة مصر كولاية تابعة للخلافة العباسية في بغداد، دخل الصليبيون في المشهد لعرقلة جهود صلاح الدين في القضاء على الدولة الفاطمية، حيث حاصروا مدينة دمياط الواقعة شمال مصر. ووجد صلاح الدين نفسه في موقف حرج، إذ لو لم يخرج لمواجهة الصليبيين سيقومون بالاستيلاء على دمياط، ولو خرج لقتالهم سيستعيد الفاطميون نفوذهم في مصر، وربما غادروا بصلاح الدين أيضا. فأرسل هذا الأخير رسالة إلى السلطان نور الدين يطلب مساعدته، ولم يتأخر نور الدين في تلبية النداء، فصار بنفسه لمواجهة الصليبيين في بلاد الشام لتخفيف الضغط عن الجبهة المصرية، حيث انتهى الأمر أخيرا بفشل تلك الحملة الصليبية، وغادر الصليبيون دمياط خائبين. وهكذا بدت الظروف ملائمة تماما ليبدأ صلاح الدين خطوته الثانية، وهي العمل على إرجاع مصر إلى الخلافة العباسية تدريجيا. وفي سبيل تحقيق هذا الهدف عمل صلاح الدين على تقليص النفوذ الفاطمي في مصر، فقد عمل على تدعيم نفوذه بعزل قضاة الفاطميين وأبدلهم بقضاة يتبعونه، وأزال أصول المذهب الشيعي وألغى مجالس الدعوة، كما أبطل الآذان الشيعي وأبدله بآذان أهل السنة. وإلى جانب ذلك فقد ضيق الخناق على الخليفة الفاطمي وأمراء الجيش حتى بات هو الحاكم الفعلي للبلاد، وهكذا باتت مصر على خطوة واحدة من الدولة الأيوبية. ثم جاءت نهاية الدولة الفاطمية أخيرا عام 567 للهجرة، عندما مرض الخليفة الفاطمي العاضد مرض موته، فقطع صلاح الدين خطبته وخطب للخليفة العباسي المستضيء بأمر الله. وبموت الخليفة العاضد بعد ذلك بوقت قصير انطوت آخر صفحة من صفحات الدولة الفاطمية بعد أن استمرت أكثر من 250 سنة، لتبدأ بذلك الدولة الأيوبية في مصر التابعة للخلافة العباسية. توفي السلطان نور الدين محمود عام 569 للهجرة بعد مرض ألم به، لكن راية الجهاد وتوحيد الأمة الإسلامية لم تسقط بوفاته، فقد حملها صلاح الدين الأيوبي الذي رأى أن نور الدين لم يترك سوى طفل في 11 من عمره اسمه إسماعيل، ولما كان هذا الصغير لا يصلح لقيادة البلاد وكان الأمراء يتنازعون على السلطة، فقد عمل صلاح الدين على بسط سلطانه على بلاد الشام وإعادة الوحدة بينها وبين مصر، لتبدأ بذلك صفحة جديدة من صفحات الجهاد ضد الصليبيين، جعلت الناصر صلاح الدين الأيوبي أحد أعظم القادة المسلمين في التاريخ.